هاي شد روحك مليح. مرحبا اخويا، مرحبا مرحبا. الله يسلمك. شوف نقول لك حاجة، والله اسمعها مليح من عندي نقولها لك. شوف عندنا أحسن الرايس في العالم، رشقوا مليح ووشموا في مخك. هاكا شوف اهضر من الصباح العشية وانت تضبح حاجة ما تأدينا. هادي ديرها مليح في بالك. شوف معليش اسمع لي مليح. شو عندنا الشعب، حنا الشعب رجال، en français les hommes، وبالقبيليه ذيرڨازن هكا. اتفق معك. شوف راك موافق معايا؟ Bien sûr. بارك الله فيك. ولا حبيت تجي للجزائر، شفت لي قالك على 5 سنين. شوف نڨارونتيك والله غير شوف تدخل يتقعدوا بك ويعاودوا يرجعوك للجزائر، يرجعوك للمروك. ما عندهم ما يديروا بك، انت خسارة يدوك. واش يديروا بك؟ قول لي با واش يديروا بك؟ عالم، درت صاروخ، راك تهضر نهار كامل، نهار كامل انت تبلبل كي الدجاجة. دجاجه. ايه دجاجه، انت والدجاجه كيف كيف. واش بيه؟ شفت هذاك السردوك؟ شفت الدجاجة اسمح لي اسمح لي. لا لا راه حنا الدجاجة. لا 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 راه ماشي في الكوزينة حنا جد خدام. ماشي لا لا انا سيدك، انا ماشي لا لا سيدك. لا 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 واقف لا لي لا. الدجاج اختي حتى الغدا واش الدجاج حنا غنتعشاو. وراه قال لك انت داير بحال دجاجه، لا واه دجاجه لا واه حديده هذا ولا خشبه ماشي دجاجه. لا لا.